السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. كي راكم الشيرات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بسم الله، نبداو في كاطو تاع العيد 2025. ان شاء الله يا ربي تعجبكم هذه الوصفة اللي راهي دايرة ضجه في المواقع التواصل الاجتماعي. انا راح نشارك معاكم glaçage جديد الشيرات بال chocolat blanc. هذه الوصفة اللي هي sablé ال pistache ولا صابلي crunchy pistache ولا صابلي بعجينة ال pistache. صدقوني وصفة أكثر من رائعة، ما تحشمش وبنينة بالبزاف. الا بغيتي تتميزي بوصفات العيد تبعي معايا هاد الطريقة. عندي 125 غرام تاع الدهان ولا المارغرين، عندي رشة تاع la vanille، وعندي صفار بيضاء، مغرف تاع pistache، وحبة فرماج، وزوج مغارف تاع كيما راكم تشوفوا تاع السكر glace، وعندي مغرف تاع كريمة ال pistache ولا crunchy ال pistache، ونسحقو تانيك مغرف صغيرة ولا على راس المغرف تاع la levure. كيما راكم تشوفوا انا فضلت ندير فيها الفرماج باه تجيني بنينه ونكاسي le goût. راكم تشوفوا الوصفة يعني اكثر من سهلة، ما كاش ما تعرفش دير الصابلي. يلا الشيرات تبعوا هاد الوصفة وماركيها عندك في ال cahier تاع الكاطو، ما تحشمش. هيا اختي شمري على ليديك وابدي. بسم الله على بركة الله. بديت هنايا ندخل في كما راكم تشوفوا المكونات، ندمجهم bien مع الدهان وهذيك الحبة تاع الفرماج حتى نتحصلوا على كريمة ال pistache. غادي يعطيها ذوق بنين بنين بنين، تنجمي تستغني عليه، بصح la crème تاع ال pistache ديريها لخاطرش هي اللي تعطيك هذاك le goût وتعطيك لون la pâte. هنا درت هذيك المغرفه الصغيرة تاع la levure مع الفرينة ونلم العجينه، ما تجي ناشفة ما تجي طرية. الفرينة درت على حساب الرغبه، خاطر شوفوا حنا شريت ما نجمش نقول لكم شحال من الكاس هذاك الكاس parce que ماشي كيف كيف. القوام تاع T45 تاع هنايا و T45 تاع البلاد ماشي كيف كيف. الشيرات القمح ما راش كيف كيف، ما نجمش نقول لكم شحال exact. المهم على حساب الخليط ما يشرب لنا الفرينة، ونلمو الصابلي على باصابع اليد، ما تعجنوش الكف كاع ما تسحقوش، غير تلمي كيما راكم تشوفوا. يا درا الشيرات شريتو للعيد؟ بديتو الكاطو؟ واش راكم دايرين فيها؟ حطولي في التعليقات كاش ملايات كاش بدعيات، قولوا لي خواتاتي. هنايا قعدت انايا نغربل في الفرينة en même temps نخدم بيها، ولا بغيتو تكونوا مغربلينها من بعد معليش. لميت العجينة تاعي درتها في السيلوفان وخليتها تريح هكا واحد النص ساعة ونبدا نبردها. انا بردتها هنايا شيرات على هادوك الوراقي تاع الديول اللي نصيبوهم في الديول، بردتها عليها كما راكم تشوفوا. السمك تاعها يكون مارقيق مارشي، لاخاطش غادي نديرو حبه فوق حبه وفي الوسط غادي نديرو la crème. قطعتها بهذا ال moule تانيك صغير ما راش كبير باه ما تجيناش الحبة مهرفله وكي خاطر شتي تاكلي حبه تاع الكاطو ما تنجميش تكمليها، واحد يدير شوية ما صغيرة ما كبيرة. نطيبوا الكاطو على 180 درجه مده 10 دقائق ولا 7 8 دقائق maximum، عفوا minimum. راني مع الصيام راكم عارفين. هنا نجو للكريمه، درت زوج مغارف ممسوحين تاع الدهان وشوية تاع la vanille. نسحقو ال Nestlé، نسحقو مغرف شونتيي ولا مغرف ونص، وكريمه ال pistache تاني درت مغرف تاع Nestlé، مغرف تاع Nestlé تكون bombée. هادو هما المقادير. هنايا باه ما درتش السكر glacé درت ال Nestlé. تبغوا تزيدوا فيها حبه تاع ال pistache. ال pistache كي نقول لكم ماشي زعما ديروها قيس 20,000 ولا 25,000 تاع pistache، ماهيش حاجة كبيرة، ديري فيها في la pâte وديري بها في la crème ولا تستغني عليها كاع كيما قلت لكم. شوفوا هنا عاود مغرف تكون bombée الشيرات تاع ال Nestlé. voilà الصورة راهي واضحة والمكونات تاني راهم باينين. ما ديروهاش بالطوفيا، نديروها بال Nestlé، خاطش الطوفيا تجي حلوة بزاف على الحليب المركز. حنا كي نقولوا الفنا هذيك تاع Nestlé. هاي شوفوا كما راكم تشوفوا مغرف bombée تاع كريمة ال pistache. هنا في فرنسا متوفرة، كاين وين يبيعوا صوالح تاع العرب، وكاين في Lidl، كاين في الكارفور، تلقوها partout، ولا في الامازون تكوموندوها. وصوالح تاع الكاطو تانيك، المرجان راه متوفر، الحسن راه متوفر، كلشي شيرات تلقاهم في les magasins تاع العرب. باتيت la crème تاعي حتى نتحصلوا على قوام كريمي، ونبدا نقلاصي في الكاطو تاعي بعد ما طيبته ونخلوه يبرد. تبغوا ديروا هكا غير في الحواشي la crème، وفي الوسط ديروا كريمة ال pistache. تبغوا ديروا غير la crème وحدها كيما بغيتو، هذا حاجة اختيارية. غادي نشارك معكم ال glaçage اكثر من رائع الشيرات، قلت لكم بكريمة، عفوا بال chocolat ال blanc. غير جيبي هذاك القلم تاعك وال carnet تاعك تاع الحلوى، واستحفظي على داك ال cahier، خاطش يقعد. حنايا الكايات تاوعنا تاع الكاطو تاوع بكري وقيلا راهم في دارنا، انا واختي في دارنا دستهم لنا ماما. شوفوا هنايا درت 200 غرام تاع chocolat blanc، زدت عليها مغرف تاع Nestlé ومغرف تاع هذيك كريمة ال pistache، وربع مغارف تاع ما غالي كيما راكم تشوفوا والصورة راهي واضحة. تحصلت على هذا القوام الشيرات، درته فوق ال bain-marie، ذوبتهم فوق ال bain-marie، هذا هو القوام اللي تحصلوا عليه. زدت عليهم ربع مغارف تاع sucre glace، السكر glacé ماذا بيكم تغربلوه، انايا هنا فاتتني ما غربلتش. ها هي شوفوا زدت درت 4 للامانة، ومن بعد كينا عاودت صفيت هذاك ال glaçage في ال passoire على خاطرش دار لي حبيبات. من الافضل نتوما تغربلوه هكا. نخلطوا المكونات جميعا، يجي طري وزعما ما يجيش يقهم. هذيك الشوكولا غادي تقلعي لها هذاك ليدام بالمغرف تاع ال Nestlé اللي نضيفوه عليها. صدقوني الوصفة أكثر من رائعة. وهذا ال glaçage زعما نتاعي ما ديتهش من مواقع التواصل الاجتماعي ولا، أنا نخدم به هكا باه يعطيني goût شباب. كلاصيت الكاطو تاعي ودرت عليه خطوط كيما راكم تشوفوا، ومن بعد كي نضيف عليه في التزيين كيما بغيتي ديري الورقة الذهبية ولا الفضية، وتزيدي معاهم هذاك ال pistache، ديري قسمي حبه على زوج وزوقي بها. تبغوا ديروا الملون الغذائي ديروا الملون الغذائي ثاني، انا عندي بصح استغنيت عليه، يعني الكاطو وحده راه شباب وراه يهدر على روحه لروحه. هيا الشيرات كي جاكم حطوا لي في التعليقات، راه بنين ما كاع صوالحه بنين اختي، يجي رائع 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 جدا. جربوا الوصفة، حطوا لي في التعليقات وما يحشمش الشيرات. هيا تهلاو في رواحكم، الى فيديو القادم ان شاء الله. سلام.